السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. قبل ما نبدو خوتي كاين واحد الملاحظه، ان شاء الله غادي نبدو واحد السلسله، يعني غادي يكونوا فيديوهات زائد تعليق تاعي نذكر فيه المواصفات تاع الدجاج يعني هذه هي مكان. وان شاء الله اليوم نبدو مع الدجاج الاروكانا الذي يمتاز بلحية تحت المنقار، وعندي الذيل، يعني لا يوجد عنده الذيل، وايضا يمتاز ببيض تاعه الغريب، لون البيض تاع الغريب خوتي فيه يعني اخضر وازرق فاتح، يعني هذا هو يمتاز تاع البيض غريب، وهو من الدجاج الزين خوتي. وايضا الانثى دجاجة الاروكانا تبيض 200 حبة في السنة يعني بالتقريب خوتي. وثاني عنده واحد المواصفات تاع خوتي ما هو قليل التخصيب بالبيض، يعني البيض قليل وين تلقى فيه الفلوس، يعني هذه المواصفات تاعه. وهذا وفيها بزاف خوتي الوان، في ازرق ابيض بني، فيه بزاف خوتي الوان. او الفيديو التي تشاهدونه الان هو خوتي من مزرعة بتركيا خوتي. كاين اللي سقسيني ثاني الا كاين يوجد في الجزائر. نعم خوتي يوجد في الجزائر، ويوجد كثير من المربين يربين هذا الدجاج، يعني هذا هو خوتي. وان شاء الله نتمنوا دعمونا باللايك ومتابعة خوتي والمشاركة وحتى التعليق اذا كان سلبي، معليش، مرحبا بكم خوتي. وهذا مكان، والسلام عليكم.